زبونتنا من بغداد، من مدينة الصدر، قطاع 54، اخذت موديلات قديمة واخذت المحبس الشذر الفيروزي اللي مطعم باللون العسكري. طبعا ذني عندي بين اكثر من شكل، هسه راح اشوفكم اياها. اللي اخذت ذني الشكلين، والحجم مالته يجي اخذته 7، يعني الايد الناعمة. هذا الحجر مالته يجي فيروزي باللون الازرق مطعم باللون العسكري، يكون كلش بارز وحلو بايديش من تلبسينه من بعيد. الموديل مالته كلش راقي وبيه اطار هماتين، حتى شذره مالته ما توقع، والنقش مالته خفيف، يجي بيه بس من يم الاطار مال الشذره، والباقي يجي كله ساده. الشغل مالته كلش حلو. وهذا هماتين الورده. طبعا عندي نفسه الشذره نفخ، واكو نفسه الشذره مسح. هسه ذني مسح، راح اشوفكم النفخ. باعوا هاي المحابس، الموديلات اللي وياهن متوفرة عندي. باع الشذره مالته النفخ والشذره المسحات، هاي نفسها شذره مسح، شذره نفخ. هذا المحبس يسموه سمكه، يجي الاطار مالته بيه نقش خفيف وكله ساده، حتى الحلقة ما تجي ثخينه حتى ما تنكسر. عندي بيه كل الاحجام، من حجم 7 ايد ناعمه، الحجم 8 ايد وسط، الحجم 9 ايد بين الضخم وبين الوسط، والحجم 10 ايد ضخمه. بعد هذا ابو الورده، ابو الورده هذا الحجم الشذره مالته نفخ، وهذا الشذره مالته المسح. وتوصيل موجود، كل محافظات العراق اوصل لك اياه، وين ما كنتي، بغداد محافظات اوصل لك اياه، بصره، اربيل، وين ما كنتي، سليمانيه، موصل. بعد الموديل هذا النفخ وهذا المسح، شو تريدين يا محبس اوصل لك اياه. والتراجي الموديل القديم ابو حبه الشعيرة اخذته، مال اهلنا، مال جيلنا قبل. هذا التراجي مال اجدادنا، مال بيبياتنا. هذا التراجي مال جيل الخمسينات والستينات والسبعينات، يموتون على هذا التراجي اهلنا قبل. شباك ونازلة من يمه حبات شعيره. واو، الصياغة مالته كلش حلو. هذا الترجيه يجي بيه شذره زرقاء، يلبسوها على النفس وعن الحسد. اكو نفسه مال صغار وهذا مال الكبار، ينفتح عن طريق هاي السناره، تلبس ترجع تنسد. كانوا قبل يشدوه بخيط، هسه ما اعرف اذا يشدوه بخيط او لا. والعافية عليه الست على هاي المحبسين اللي اخذتيهن، ان شاء الله اليوم اسلمهن، باكر يوصل لك بحيل الله، والعافية عليك. متوفرات عندي بالزعفرانيه بسوق الهواء عند هشام.